نحن وأصبح المول كله جن سحرات الأولاد على الصوت. سولي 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 عسل سولي، قومي فيقي اجن سحراتي، قومي فيقي اجن سحراتي. اتركيني. صار وقت السحور، مو قلتي لي بدك هذا تصومي؟ اتركيني ماما، صار وقت السحور، مو قلتي لي بدك تصومي؟ بدي قومي. تمام رح اعيفك، ها ما رح اخليكي بكره تصومي اذا ما قمتي تسحرتي. بدي قومي صحصحي يلا. صباح الخير، جا وقت صار وقت السحور، اجن سحراتي، سمعتي صوتها؟ عالطبل. لك قومي قومي يلا ما تعذبيني، جهزت السحور، قومي شوفي شو حطيت لك اكلات طيبة. okay تصبح على خير. حطيت لك اكلات طيبة وصحية، قومي شوفيهم على الطاولة. يلا رح اكمل انا حط السحور لبين ما تفيقي. يلا تمام، يلا صحصحي. لا قومي قومي يلا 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 يلا. no لا ايه يلا no يلا. no تمام ما رح اخليك تصومي. خلاص اوف. رح اكمل تطبيق السحور لبين ما تيجي. غسلي وشك ماشي، غسلي وشك لبين ما اكمل تطبيق السحور. يلا بسرعة يلا أسولة، لك قومي يلا صحصحي. قومي قومي لأقول لك عندي فكرة حلوة. قومي ايش؟ عندي فكرة حلوة، صحصحتي. طلعي طلعي. ماما أنا كمان عندي فكرة. ايش هي؟ قولي لي فكرة. شو رأيك؟ ايوه. مو بابا نايم؟ ايه ايه منطبل عليه. ايه والله نفس الفكرة اللي كنت عم بفكر فيها. كفك شلون هيك فكرتي هالتفكير؟ والله نفس الفكرة اللي كنت عم بفكر فيها أنا كمان. شقدك وحدة سعدانة. امشي نطبل عليه ونفيقه على أساس إشي ونهرب، بس ما يقتلنا. إذا قتلنا أنا مالي علاقة. لا إلك لا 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 إلك لا. صحيح إذا حكى معك أول شيء. اسمعي فكرتك أنت اللي حكيتيها، أنت أول شيء أنت حكيتي الفكرة أنت أول بالأول. شيء فكرتك. طلع أنت أول شيء فكرتك. طلع. لا خلينا نطلع فيها. اسمعي اسمعي لا تعيدي كثير. هاي فكرتك، إذا عصب بنقول فكرة أسيل، لأني بابا ما بقتلك، أنت بنت صغيرة. تمام؟ أول شيء يلا تعي تعي. أول شيء أنت إجيتي لتفيقيني، وأنت إجيتي بدك تقولي هاي الفكرة، بعدين أنا يعني الحق عليكي. خليني. تمام خلص الفكرة مشتركة. okay كفي. يلا تعي نشوف شيء لحتى شو؟ لحتى نطبل عليه. okay يلا. أسولة أسولة شو شو؟ اي شغلة طلعي طبلي عليه. دقي هيك، جربي لنشوف صوت عالي. وي شوي شوي الساعة 4 لتفيق الجيران. يلا تعي ندخل عليه أول شي شوي شوي. ها إذا ما فاق بنقول له كنا عم فيقك ما فقت، أم بعدين نعلت بعدين هذا بعدين نقول بابا طبلنا ماكن. ايه مشان نقول له انه ايه فيقناك فيقناك ما فقت. يلا بابا ما تعلي صوتك. بابا يا نايم وحد الدايم، يا نايم وحد الدايم، قوم على سحوركم، اجى رمضان يزوركم. يا نايم وحد الدايم. هربي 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 شفتي هربي هلا بعصب. هربي مو كل هالقد، ما قلت لك كل هالقد. رجع يوم يوم على الباب على الباب. اجى لي قلت لك انا ما تاخذنا. شو شو تعي تعي اقول لك تعي، والله فكرة حلوة حبيتها. وكمان بأحمد. اي والله تعي نسيب أحمد. يلا ما عاد فيقوا هلكونا وما كانوا يفوقوا على السحور. اي والله. يلا تعي استني شوي، خليكي هون. sorry تعي على السكين. صرنا ساعة بنفيقهم ما عم يفيقوا، هلكونا ما كانوا يفيقوا. أحمد، أحمد. يا نايم وحد الدايم، هاد مسحراتي مسحراتي. خلاص يا نايم واحد الدايم، قوموا على سحوركم، اجى رمضان يزوركم. يا نايم واحد الدايم. خلص خلص خلص، ما عاد يسوي لك شيء. تعي ف خلص. خلص فاق، صح صح، تعي صح صح، تعي. هاي روتيننا أول نهار برمضان هيك، ما بفيقوا بعذبونا، ما بفيقوا شو بنسوي فيهم؟ نطبل عليهم، نطبل عليهم. كفك، برافو. كل نهار حنسوي فيهم هيك إذا ما فاقوا وعذبونا. okay؟ okay. وهلا السحور جاهز، لازم نروح نتسحر. okay؟ okay. لازم نروح نتسحر ونشرب مي ونرجع لكم. اوه الحمد لله شبعت، بطوني الشبع. حطيتي بطونة؟ صحتين وهنا. يلا روحي اشربي مي مشان ما تعطشي. عبولي عبولي مي، عبولي. يقدم ما شاء الله، ما مخلي شيء، عوافي ماما. يلا روحي اشربي مي، رح يقدم الصبح مشان نصلي عبيلي الصبح. مي، عبيلي بسرعة، رح اعبي لك مي. يلا يلا بسرعة، خدي هاي المي، اشربي مي. يلا بسرعة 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 بسرعة، حيقدم لأنه خلصيه خلصيه كله كله كله. اشربي منيح مشان ما تعطشي بكره بالنهار. وهلا بعد ما تسحرنا وشربنا مي، شوفوا اجواء رمضان ما احلاها. هي غطى الصلاة، يلا مشان نصلي قبل ما ننام، صح؟ غطى الصلاة، لا البسهم، ونسبح شوي بعدين بتنامي. مسكتي هلا الصلاة ومسكتي الصيام، بعد ما تسحرتي مسكتي الصيام. يلا البسي. بساعدك؟ وقفي بنبذ هاي. يلا خدك صلي الصبح، لأنه أذن الصبح. جاهزة لرمضان؟ يا سلام، هاتي لشوف ايش طقم الصلاة، ايش هاد؟ هذا اجاها هدية من عند رفيقتها، صح؟ قولي لها يسلموا، شكرا. يسلموا شكرا. يلا هاي سجادة الصلاة، وقفي على الصلاة لأشوف. هيك ماما، هاتي بعدين. تمام هيك هيك هيك، ها عافية. يلا وقفي على الصلاة، انوي الصلاة لشوف. يلا انوي الصلاة، يلا أسي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. والله أسولة صليت، هاي المسبحة بدها تستغفر ربنا شوي قبل ما تنام. خديها، قولي استغفر الله العظيم واتوب اليه. خلصي المسبحة وبتنامي. الله يتقبل، الله يرضى عليكي. هلا صارت قسورتي بنوتة صايمة. وهذا كان روتين السحور. ولا تنسوا. ولا نكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. إذا حبيت الفيديو لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. لا تنسوا أهلنا بغزة من الدعاء. هلا بنقول لكم تصبحوا على خير. و bye.